دونك فين التبي متاعنا؟ اوكي الكالكولاتريس مانيش باش نصلحو توا، ماهر انا بعثلكم الكوريكسيون في سكريبت نتاعها حاضر باش نخدمو الاخرين. و بون بالنسبه للكالكولاتريس كان بعثلكم السكريبت هونكم انتم شوفوا اذا كان فهمتوه طون ميو، اذا كان ما فهمتوش سي با غاف ترجعوا لي تو مومون على الفيسبوك حتى نشوفوا كيفاش معناها نفسر لكم البروبليماتيك نتاعكم شنو بالضبط. اوكي بون خلينا نبدا نخدم في الشيء هذايا. قلت لكم خلينا نحل هذا. فينا يا ربي. اوكي دونك التي بي شنو قلت لكم فيه؟ قلت لكم create script with name script1 and this script will ask you if you are vegan or not, and based on your answer it will display thanks you are a vegan person ولا a not vegan person. اوكي ça marche. دونك في هذه كالعادة مش ناخذو بارتي كيف من هذه. دونك لهنا مش تكون are you vegan، لهنا مش تحط بار اكزامبل الريبونس متاعو answer. بعد مش تبدا التست متاعك if الريبونس هذيك متاعنا اللي عطاها لنا سامحني تكبرني شوية التايتل بون سا مارش، مي باقي لنا هذه نفس التايم تاعها بس ما بدلتش فيه. الكونيكسيون اللي عندي يترفلوش وفيها مي نو فلو هذيك حاجة أخرى، راهو مش من الانجسترون. فلو اوكي دونك مش نتستي لهنا على الانسر هذيك اللي عطيتها. لحظة خلينا نحاول كرسي شوية. اوكي اذا كان الانسر هذه مش تكون فيجن، هنا نخلي السباش ما نطيحش في البيج كيف نتاع امس. then equal you are a vegan person. else اي كونديسيون اخرى مش تقولوا equal you are not a vegan person. اوكي دونك لهنا التي بي متاعي مش نعطيه لي دروا ديكزيكسيون. بعد مش نعطي التي بي مش يقول لي are you vegan، مش نقولو vegan. اوكي لينيو 10 وي سي تو تافي نورمال خاطر ما حطيناش الان نتاع الايف نتاعنا. اوكي نو هذه سنة بات سونس. باش تقولو ار يو فيجن، هو تستناه يكتب لك فيجن ولا لهنا نحطوها. اذا كان يحط يس مش تقولو يو ار فيجن. اوكي يس اوكي ça marche. اذا كان نحط له نو بار اكزامبل you are not a vegan person، تو تراحل كان نحط له seulement y قال لك you are not a vegan person خاطر هو قاعد يتستيلك كان على الياس. دونك لهنا تنزيدو كونديسيون اخرى اذا كان الريبونس مش تكون يس والا ميم y il va accepter. y اوكي سي تري بيان. باهي هذه البارتي الاولى متاعنا. البارتي الثانية قلت لكم script 2 that will check if you
your هذه. okay, if your etc host is a file, if so create the file tmp test exist. ok, on va le faire exactement pareil. attends نحطها لهنا باش نخدم كل شيء في نفس التطبيق بتاعي. ok, نسيتو complètement شنو طلب منا ديجا. نعمل vérification إذا كان etc hosts exist. on va créer un fichier qui s'appelle test exist في tmp. ok, ok, donc لهنا if moi f pour tester عندي etc hosts. okay, then touch tmp test no tmp slash test exists. في هنا نزيدو نكتبو un petit message echo the file etc hosts exist. اوكي لهنا هذه exit باش تقولو ما عادش تكمل لي الاكزيكسيون تاع الريست. اون صارت لا يخدم الخدمه هذه واخرج كومبليتمون. ok, encore une fois on va exécuter notre script. ok, قالك the file etc hosts exist معناها دخل في البارتي هذه، معناها هذه عمل لها evaluation الحاجة true، donc هذه condition valide. donc du coup maintenant on va vérifier معناش حاجة في tmp اللي عندها الفورما هذه test. voilà test exist. ok توا ترى خلينا نعملو هذه مش تكون نفس الشيء باقينا cette fois-ci. supposons عملت supposons نسيت الأول، نشوفو اسكو مش يخدمها ولا نو فايل تيست فايلر. اوكي هذه the file etc hosts exist جاية من الشي هذايا. اما وي جاية من الشي هذايا، هذه جامي يدخل لها على خاطر الفيشي هذه n'existe pas. et du coup on va vérifier de toute façon est-ce que ce fichier là est écrit lltmp greppa montana. ما فهمش. اوكي donc هذه والبارتي 3 اللي هي طلبت منكم script that will display an error message of your choice if we do not give any params. اوكي هذه الاكزيت نحيوها، نحيو البارتي هذه كاملة. نخدمو زاد البارتي هذا اخسر. نحط لكم من كومنتير باش من بعد تفهموا question 1. هذا question 2 وهذا question 3. دونك قلنا لازم سكريبت معناها يقرا لك اذا كان ما عطيتو حتى بارامتر يرجع لك ميساج داخل. اوكي دونك if الفاريابل سبيسيال اللي نرجعو به النمبر دو بارامتر هو دولار دياز. if دولار دياز المرة هذه لازم يكون يا زيرو، ومادامني نخدم باللي نيميريك نولي نخدم بهذا equal to 0 then echo you must specify
specify at least one param. هذه في نحط exit باش ما يكملش الخدمة للباقي الكل. التي بي متاعي مرة أخرى. أوكي، إذا كان خلينا نترى نعمل هنا إلس أخرى جوست هذه ماهيش داخلة. دونك ال ça veut dire دخل حاجة différente زيرو، معناها je suis sûr et certain اللي هو دخل أكثر من بارامتر، au moins plutôt au moins un paramètre. دونك لهنا باش تقولو echo you have typed $dièse params. اوكي، دونك هنا نفس الشيء مادام ما عطيت حد شيء. par exemple par 1 اوكي، par 1 par 2 par 3 allez نكتبو n'importe quoi. هذوما قداش عندنا 3 4 5. دونك رجع لك you have type 5 params. اوكي، دونك هذا هو التي بي متاعنا. بالنسبة للكالكولاتريس vous inquiétez pas، je pense اني خدمو quelque part. نو هذا متاع امس اللي خدمناه. وي هذا هو، وي هذا هو سمحش حتى نبعثه لكم بعد. باهي، اليوم نسيتك مش نخدمو لي بوكل، مش نبداو باول بوكل واسهل بوكل اللي هي الوايل لوب. هذه الوايل شنو نقصدو بيهم ساعة؟ ديجا لي بوكل هي كل حاجة اللي مش تعمل عليها ديزيتيراسيون، مش تقعد تتعاود او مينيموم اون فوا بيان ايفيدامون. من بعد عندنا دو بوكل ديجا في الباش كيف اغلبية لي لونغاج، فما الوايل وفما الفور. الديفيرونس ما بيناتهم الوايل نستعملوها وقت اللي تبدا عندك ما عندكش بليتو ما عندكش ايدي وقتاش مش توفى لي زيتيراسيون تاعك. بار اكزومبل انت مش تعمل انتراكسيون مع يوتيليزاتور، مش تقول له بربي اسمع دخل عمرك قداش، مي العمر لازم يكون حاجه نيميريك. اذا كان هو يدخل مثلا يكتب لك ابدلا، لازمك تعاود تطلع المساج من جديد، مش تقول له دخل عمرك. اذا كان هو يكتب لك بار اكزومبل زيرو، هذه زاد سي با لوجيك، زيرو ماهوش عمر، دونك مش تعاود المساج مره اخرى تدخل عمرك. اي دو كو كي تبدا انت فيها انتراكسيون مع اليوتيليزاتور ما تعرفش عليه وقتاش مش يكمل لي زيتيراسيون، ما تعرفش عليه وقتاش مش يدخل فريمون الاج ريال نتاعو هو. دونك في الكا هذه نستعملوا لي وايل لوب. دونك ما نعرفش قداش من مره عندي ايتيراسيون نستعملوا الوايل لوب. اوسي الوايل لوب نستعملوها كي تبدا حاجه بيان ديفيني. بار اكزومبل باش نافيشي 5 ميساج، بار اكزومبل ويلكم نحب نافيشيها 5 ميساج، بالوايل نجم نعملها زاد. اوكي، على خاطر من بعد كي باش نقراو لي بوكل فور، لو بوكل فور لازمك تكون عارف وقتاش تبدا وقتاش توفى. اوكي، باش نقراو زاده فما دي مو كلي في لي بوكل اللي هما كي تحب معناها تقص لوبيراسيون تاعك suivant des conditions bien définies. دونك هذه تنقراوها كيفاش. وفما زاد عندنا بارتي اخرى اللي هي ساعات فما كونديسيون كي تجي الكونديسيون هذيك في وسط لي زيتيراسيون اتعداها ما تعمل حتى تريتمون. اوكي، بون هذا الكلام كله تيوريك. توا هنا باش نبداو نخدمو في البراتيك. اوكي، عندي هذه وايل اكزيست. اوكي، je vais créer fichier جديدة. while1.sh. اوكي، خلينا نسرقو هذا البارتي الفوقانية. اوكي، دونك لهنا توا سبوزون خلينا نخدم ليكزامبل نتاع الكالكولاتريس نتاعنا. انتو قلتلو السيدي كريد please type your first number
احنا عطيتو نوم 1 قدرة ناخدها احنا كوبي كولي من هذا باش نربح وقت. اوكي سامحش زاد خلينا ناخذ الباقي. اوكي if the operator خلينا pour simplifier les choses نبداو هكا. لهنا اذا كان نعطيكني اوبيراتور يبدا ديفيزيون عندي دي كونديسيون جدد يتحلوا نو عندي دي كونديسيون هما يتحلوا اللي نيوم 2 ما عادش يولي معناها نول ما عادش يولي زيرو بلوتو. دونك لازمني اذا كان دخل لي هذه الاوبيراتور هي ديفيزيون دونك لازمني نخدم له الخدمه الكل باش نقول له راهو نيوم 2 ما يكونش زيرو. والا او بيغ دي كا اذا كان دخل لي نيوم 2 زيرو والاوبيراتور ديفيزيون نعاود نرجع له الميساج نتاعو الكل هذايوما هذوما نعاود نرجعهم له في الاكران باش يعاود يعمل سيزي مره اخرى. اوكي دونك لهنا الستركتور نتاع الوايل سي تري سامبل كيف الايف مي جوست لي مو كلي يتبدلوا. دونك لهنا وايل عندك لهنا ديسيون اي اذا كانت الكونديسيون هذيك صحيحه باش تقول له دو باش تعمل لهنا تريتمنت نتاعك اون فوا لا نحطو تريتمون numéro 1 traitement numéro 2 ainsi de suite. une fois كملت هذاك الكل باش تقولو done. هذه هي ستركتور نتاع الكونديسيون نتاعنا نتاع الوايل بلوتو نتاعنا. اوكي دونك توا هذا اللي حكيناه خلينا ندخلوه. مش تقولو وايل اول كونديسيون شنية قلنا الاوبيراتور اذا كان مش تكون ديفيزيون مش ماما ايكو ديفيزيون كالعادة مادامني نعمل في تيست على دي سترينجز نحط هكا. اوكي اوكي قلنا وايل اوبريتور هذه ديفيزيون دونك دو مش تكتب له مثال مش تقول له hello you are using division in this case no. نسيت لهنا ما دخلش الكونديسيون الاخرى مي احنا خلينا نكتبوا له خلينا نقفوا على الحد هذا. دونك لهنا مش نعمل ديفيزيون لهنا قلت له راك انت قاعد تصنع في الديفيزيون نتاعك مي تبقينا لهنا لازم تعاود له الميساج مره اخرى باش تقول له echo please use another operator. اوكي لهنا اقدر في الاكزامبل هذا مش نخليه يستعمل كان البلوس والموا والفوا دونك الديفيزيون مش نحيوها له. دونك لهنا بعد ما قلت له are using division in this case this is forbidden. اوكي هذه فعض ليكو هتنقل له هتنعود له ولا خلي هذه use another operator. ومن بعد شنو لازمنا نقراو مرة أخرى الأوبيراتور خاطر بما إنه حط هذا وإحنا هدايا ممنوع علينا دونك لازمني نفي المساج متاعو مرة أخرى operator. أوكي une fois كمل الشيء هذا الكل نعمل هنا done ونرجع له الريزولتا متاعو
مش تلقاه operator. اوكي هذه sauvegarder نفس الشيء، مش نبدل لي بيرميسيون تاع الوايل متاعي. شمول بلس x while 1. اوكي while 1 اوكي. لهنا بار اكزومبل مش نعطيه 9 اول فاريابل، 5 ثاني فاريابل، مش نعطيه البلوس لوبيراتور متاعي، دونك لازم يرجع لي 14 مي كوميم. لهنا يرجع لك قالك ليني 18 او هذا ما فسخناه، مش هذه الستركتور متاعنا. اوكي دونك لهنا اول فاريابل 4، ثاني فاريابل بار اكزومبل 3 وما بيناتهم موا، دونك الريزولتا متاعي ok ça marche. Donc cette fois-ci je vais essayer avec 7 5. donc مش نحط له هذه ديفيزيون. شنو مش يعمل هو بالضبط؟ مش يجي مش يتستي هذه الاوبيراتور متاعنا، مش يلقاه نفس اللي دخلناه، دونك الكونديسيون هذه مش تولي فيريفيي اي دو كو مش يعطيك التريتمون هذا من جديد. مش نحطه انا قال لك hello you are using division and seed suite وعاود لك المساج من جديد. ترى خلينا نحطه مرة أخرى الديفيجن، يعاود لك نفس المساج من جديد. سات فواسي كان مش تحط له ما بيناتهم هذوما 5 و 7 بلس، مش رجع لك 13 سات فواسي 5 و وي سي 12 باردون. دونك لهنا كان لاحظتوا حاجة، البلوك هذايا كامل مش يقعد ديما يتعاود éternellement طونك الكونديسيون بتاعنا هذيا ماهيش صحيحة، بليتو طونك الكونديسيون بتاعنا هذيا صحيحة. اوكي دونك في الكا هذه مش يقعد يعاود ويعاود ويعاود لين انت تعطي حاجة ديفيرون من الديفيزيون بتاعنا. ان فوا عطيتو حاجة ديفيرون بتاع الديفيزيون مش يخرج بين ايفيدامون على خاطر سيبوزون لهنا كيف ما عملنا في الاكزامبل لهنا عطيتو بلوس، هو مش يولي يقارن لوبيراتور نتاعك اسكيل ايغال على ديفيزيون، احنا حطينا بلوس دونك هذه ايفالوي افو، دوكو ما عادش مش يدخل في الشيء هذايا، مش يخرج كومبليتمون من البوكل، مش هو اللي يجي مش يخدم لك لوبيراسيون ماتيماتيك هذه اللي هي مش ياخذ نيميرو 1 اللي دخلناه احنا 7 لوبيراتور سيت فواسي مش يولي البلوس، ونيميرو 2 اللي دخلناه هو 5، مش عمل لك ليفالواسيون تاع 7 بلس 5 اللي هي مش تلقاها 12 في الاخر. اوكي هذا اكزامبل بسيط على الاخر على الاوبيراتور على الوايل كيفاش يتعمل. فما عندنا اكزامبل اخر، سيبوزون اني نحب نفيشي المو ويلكم عليه 5 فوا. ب 5 فوا انت تنجم تكتب لي ايكو ويلكم، ترجع ليني ايكو ويلكم انسي دو سويت، مي سيبوزون سيت فوا سي مش نقول لك اكتبها لي 20 فوا. بال 20 فوا ça va devenir un peu compliqué. tu peux imaginer معناها مش عارف انك مش تولي 100 ولا 200 فوا، كان مش تقعد تخدم بالبرانسيب تاع ليكو ليني بار ليني مش تولي بروبليماتيك برشا. اون بلوس كو سا سبوزون انا من بعد قلت لك اسمع ما عادش نحب نفيشي سولمون ويلكم، مش المره هذه نحب نقول هلو في بلاصه ويلكم. اذا كان مش تقعد تخدم بالبرانسيب هذاك نتاع الايكو لازمك تدخل لهم اللي كتبتهم الكل وتبدلهم، الوغ كو تنجم انت تبدلهم في بلاصه برك اللي هي باللي وايل. احنا البيوت متاعنا لهنا display welcome par exemple 100 times. اوكي دونك مش تجي لهنا مش تقول له while déjà au début par exemple مش نسمي variable au début total فيه 0. اوكي مش تقول له لهنا tant que total total مادام نخدم ديما النيميريك مش نستعمل هذوم لي اوبيراتور tant que total not equal
لل 100. ايه شنو تحبوا يعمل؟ echo welcome. سي بون done. مش نعمل لهنا exit. exit راهي مش تخرج من السكريبت كومبليتمون، معناها مش يجي ليتاب هذه مش يخرج من السكريبت، مش يراهم هذوما الباقيين الكل مش يراهم. اوكي. اذا كان حد اي واحد قاري بروغراماسيون قبل يعرفني هذه غلطة الخدمة اللي خدمتها. اوكي. دونك خلينا نعمل اكزيكسيون باش نوريكم شنو البروبليماتيك اللي ظهرت لنا لهنا. ديجا اول شيء قال لك binary operator expected not equal. هذا مش يقعد يخدم eternal راهو، هذه نسميوها بوكل انفيني. دونك لازمني نعمل كنترول سي باش نعمل الانتربسيون نتاع الخدمه نتاعي. علاش هذه تخلي في بوكل انفيني حسب رايك؟ بالنسبه للناس اللي تعرف سي بون، بالنسبه للناس اللي ما تعرفش on va décortiquer notre programme petit à petit. دونك اول شيء يعني التوتال هذه فيها زيرو. جيت لهنا قلت له اسمع while total not equal à 100. التوتال شنو فيها زيرو. اسكو زيرو ايجال ولا لي 100؟ ماهيش ايجال. دونك الكونديسيون هذه الي فيريفي، مش يجي مش يهبط، مش عملت ليكزيكسيون هذه ايكو ويلكم. من بعد مش يعاود يعمل ايتيراسيون مره اخرى، مش يدخل للبوكل نتاعنا هذه الواي، مش يعمل فيريفيكاسيون نتاع الكونديسيون. التوتال مره اخرى شنو فيها؟ مازال فيها زيرو. اسكو زيرو نوت ايكوال لي 100؟ وي سي فري. دونك مش يدخل يعمل ويلكم مره اخرى، يعاود يرجع توتال قداش فيها زيرو. اسكو زيرو نوت ايكوال لي 100؟ وي سي فري. مش يعاود يدخل البوكل اي انسي دو سويت. دونك جامي مش يخرج منها الكونديسيون هذه. شنو هو الحل نتاعنا في الكا هذه؟ لازم التوتال هذه تكون انكريمونتال. اول ما تدخل في البوكل مش تدخل بزيرو، من بعد مش يولي فيها 1، ومن بعد 2 3 انسي دو سويت. تقعد تمشي، هي ديما تقعد تمشي معناها التوتال لازم. مي بقينا احنا الكونديسيون نتاعنا تتوقفها كي مش تولي التوتال نوت ايكوال. معناها كي مش يولي فيها التوتال 100، كي مش يجي كي يولي في التوتال 100 نوت ايكوال ل 100، هذه نو سي فو. دونك في الكا هذيك مش يخرج من الكونديسيون نتاعنا. دونك لهنا يعني لازمني بعد الويلكم لازم نعمل انكريمونتاسيون في التوتال. دونك التوتال مش تولي تحط فيها الفالور القديم نتاعها بلس 1، هذه اللي نسميوها انكريمونتاسيون، واللي هي تخدم بالفاسون هذه في الباش. مش تقولوا الفالور نتاع الاي القديم هذاك مش تزيدو 1. باردون جبني قلت اي خاطر مسنسين ديما بالاي. الفالور القديمه نتاع التوتال بلس 1. دونك او ديبي مش تدخل هكا بالزيرو. زيرو نوت ايكوال 100 سي فري، مش افيشي ويلكم. ومن بعد التوتال مش تمشي تحط فيها الفالور القديم نتاع التوتال اللي هو زيرو بلس 1. دونك التوتال ولات فيها 1. يعاود يدخل البوكل التوتال cette fois-ci elle a le valeur 1. Est-ce qu'elle est not equal ل 100؟ oui. donc c'est correct. مش يدخل مرة أخرى يعمل ويلكم. من بعد التوتال مش يجي يدخل مش يحط فيها الفالور القديم نتاع التوتال اللي هي 1 بلس 1 2 et rebelote ainsi de suite. اللي مش يوصل لهنا يخسر مش يدخل بفالور توتال 99 not equal ل 100. oui c'est correct. donc مش يدخل يعمل افيشاج نتاع الايكو نتاع الويلكم نتاعنا. من بعد الفالور نتاع التوتال مش يحط فيه الفالور القديم اللي هي كانت 99 بلس 1 ولات 100، معناها التوتال لهنا ولات فيها 100. مش يعاود يدخل واي ولات 100 not equal à 100. non c'est pas vrai. هذا 100 هي égal à 100 مش not equal à 100. donc condition ولات évaluée à faux et du coup condition مادام هذه évaluée à faux مش نخرجوا من البوكل. والوقت هذاك تضمن اللي هو عمل ليكزيكسيون نتاع ان فوا اللي حاجتك بهم انت. خلينا خلينا نسوغاردي قبل كل شيء.
بون هنا اخزر صوم مهمش عليه اخزر مش نحطوهم سلمو 5. دونك هنكون قاعد نشوفوا فيهم. عندك 1 2 3 4 et 5 fois. توا كان نحب نقول لك بدل لي ما عادش نحب ويلكم، قول لي hello everyone. سهلة برشا، بدلها في الوصفة برك وهي مش تولي امباكتي توت نوت ليست. نجم زاد لهنا تقول له اسمع iteration number فينا هذه لهنا مش تقول له نيميرو كومبيان. دونك لهنا لازمك تقول له نيميرو توتال. فوالا. بون هنا اغزر منحبوش هذه لافيشاج نتاع الزيرو، نحبوهم من 1 ل 5. دونك لهنا تنجم تخدم من 1 مي vous allez voir اذا كان خدمت بال1 مش يولي يخدم لي 4 كهو، انا ما خدمهم لي ال4 كهو. دونك لهنا ما عادش مش نقول نوت ايكوال، ما عادش ل 5 مش نولي نحطها بار اكزومبل ل 6 ولا ولا هذه less or equal. اوكي مش هبدا بال 1 less or equal سي بون، لي مش يوصل ل 5 less or equal سي بون. من بعد كي مش يدخل مرة أخرى مش يدخل ب 6 less or equal تولي ماهيش فاليد. اوكي هذه زادا مش تعطيني الريزولتا كوم يلفو. دونك هانو فوالا دو 1 à 5. شنو الديفيرونس هذه اللي عملتها بالضبط؟ بكري كنت ديما نوت ايكوال لل 5. دونك هو شنو مش يقعد يعمل ديما يتستي اسكو الفالور نتاع التوتال ايغال ل 5 ولا. اذا كان لقاه ايغال ل 5 نوت ايكوال، اذا كان لقاه ايغال ل 5 مش يخرج كومبليتمون. سيت فواسي نحبو حتى كي مش يبدا توتال فيه 5 الفالور نتاعو 5 يكمل الخدمه. دونك لازم لي فالور نتاع التوتال ديما يكونوا inférieur ou égal à 5. دو حطيت هذه لا less or equal، هذه ال نتاع less ولا equal. دونك لي فالور نتاعنا مادامنا بدينا بالتوتال، التوتال مش تخدم 1 سي فري، 2 سي فري، 3 مازلت في less or equal، 4 مازلت في less or equal، 5 مازلت في less or equal. باغ كونتر وقتها مش ندخل بال6 بال6 وقت هذاك ما عادش مسوى لي الكونديسيون تاعي فيريفيي اي دوكو مش نكمل الخدمه نتاعي. اوكي بي توا تراه مش نعطيوها احنا ليستا، نحبو نطلعو لي نومبر بير. لي نومبر بير كيفاش مش تعرفهم؟ اللي هو مش تقسمهم على 2 الباقي نتاعهم 0. اوكي هذه خلينا نبدلوها 5 فوا كيف ما قلنا. get all odd numbers. اوكي دونك لهنا اول ايتيراسيون باش نبدا نخدم عليها لازمني نصنع كونتور الساعه اي باش نحط فيه 0. باش تقول له while فيني لي كونديسيون تاعنا ولا اخسر نقول لكم من هنا مش نقول له اخسر ابدا لي من 10 ولا خلي 0 خلي 0. باش تقول له while e la 2 equal 0 do equal e is an odd number.
نقول له اكزيت، منحبش نكمل الخدمة من بعد. اوكي جست هذه مش نرجع لها خاطر مش نتستي. line 6 too many arguments. oui هذه ديجا line 6. si je me trompe pas هذا هو الموديلو. خلينا نشوفها. اوكي تعطينا example. هذه قاعد يخدم فيها هكاكا. نو حتى حنا نورمالمون في الاكسبرسيون بتاعنا نجمو حاطين دولار. اوكي دخل في البوكل انفيني اونكور اون فوا. اوكي دونك خليني نفسرها لكم هذه. دونك الاي في الكا هذه باش نبدا بها فيها زيرو، ولهنا شنو قلت له وايل لهنا باش ندخلو كونديسيون، ولازم الكونديسيون هذه ديما تكون فيريفيي باش هو يعمل لك الاتيراسيون هذه. اوكي دونك احنا باش نجمو نخدمو اول حاجه باش نحطوها اي ايتيغال زيرو. متفاهمين؟ هذه البورسونتاج 2 كانك باش تعمل باقي القسمه نتاع الكونتينيو نتاع الاي على 2. دونك الاي فيها زيرو، زيرو سور 2 هي زيرو، وقداش الباقي؟ زيرو. دونك هذه هي باش تخدم لك الكالكول هذاك كامل. دونك زيرو سور 2 سي زيرو، والباقي نتاعنا زيرو. اسكو زيرو هذا الريزولتا نتاعنا اللي يهمنا في الكا هذه هو الباقي نتاعنا زيرو. اسكو زيرو ايتيغال ا زيرو؟ Oui, c'est vrai. Donc, dans ce cas, je vais écrire I, il est actuellement fait 0, is an odd number. Je vais dire une fois encore, while I مازالت فيها 0 ما عملت حتى manipulation عليها. مش عاود نفس الحكاية. I 0 sur 2 هي 0 والباقي 0. الباقي هذاك اللي يهمنا اللي هو 0. Est-ce qu'il est égal à 0? Oui, c'est vrai. Donc, مش عاود يكتب لك 0 is an odd number. Ainsi de suite. مش يقعد ديما يبوكلي éternellement. Du coup احنا لازمنا شاك فوا مش نقعد الاي نزيد فيها. دونك لهنا قلنا بكري قلت لكم مخزر فما عندنا الفاسون هذه باش نزيد فاريابل باش نعمل انكريمونطاسيون نتاع فاريابل. دونك الفالور القديمه نتاع الاي بلس 1، والا نجم تكتب ديريكتومون هكا اونتر دو بارونتيز اي بلس 1. C'est à vous de voir. سي تختار هذه ولا هذه، لي دو مش وصلوك. نفس الشيء هذه مش تكون بوكل انفيني. عملنا مش نخدمو نو نو وي ماهيش بوكل انفيني. سامحوني يا جماعه، هذه باش تعمل لك ايتيراسيون واحده على خاطر اول ما قا الكونديسيون هذه نتاعنا الاي بدات بزيرو. دونك عمل لك الافيشاج نتاع زيرو از ان اود نمبر. دونك الاي من بعد شنو ولات فيها؟ ولات فيها 1. دونك لهنا مش يدخل، مش يعمل 1 sur 2 اللي هي 0.5. مي مش نعملو احنا معناها 1 sur 2 هي 0 والباقي 1. اسكو ال 1 est égal à 0؟ نو. دونك الكونديسيون مادام هو ولات ماهيش فيريفيي مش يخرج كومبليتمون، كمل الخدمه نتاعو هو. اما احنا نحبو اخزر نتستيو العداد ما بين 0 par exemple 10. دونك لهنا مش تقول له اذا كان الاي
ديفيزيبل الموديولو متاعها على 2 تيجال 0 و الفاريابل هذا متاع الاي كيف انه less or equal لل 10 par exemple. اوكي في هذه زاد مش تدخل لي مرة اخرى. هذه دون تو لي كان مش يطلع لي العدد كلهم اود نمبر. اوكي هذم كلهم طلعهم لي اود نمبر. دون سو كا عندي غلطة يعني على خاطر هذه الكونديسيون هذه ما لازمنيش نحطها لهنا. لازمني الوايل ديما نقعد نبوكلي على الكونتور نتاعي الاي ديما نزيد فيه وهذه في الدو نولي لهنا نتستي اسكو الفاريابل نتاعي هذا بير ولا امبير. دونك هذه نحاها ونحطها لهنا بيان ايفيدامون هذا نحيه زادا. دونك لهنا نجي نتستي هاك الاي هذيك اذا كان الريست نتاعها مش يكون زيرو دونك هذه then echo e is an odd number pratiquement هذاك هو في ومن بعد نزيد الاي نعطيها الاي بلس 1 si tout va bien c'est bon sinon مش نعاود نبوكلي مرة أخرى. توا كي مش نعمل الخدمة متاعي اوكي فوالا. دونك لهنا يطلعهم لي 0 وال2 وال4 وال6 وال8 وال10. فماش حاجة على خاطر هذه بقيت فيها ان بو طون فماش حاجة فلو في الحكاية هذه في البوكل هذه. حتى خليني نقرا لي كومونتير خاطر اني مش قدامي. اوكي بور لانستون فماش حاجة. اوكي مريم سي بون. الجماعة الاخرين سي بون ولا اوكي سا مارش. باهي اسيدي توا نحب يعني الكونديسيون نتاعي نحبو خليني نرجع لك هادي باش نخدم كيفها. خلي ناخذها كاملة نحطها هنا. welcome. المرة هذه نحب إذا كان التوتال هذية نظرة نسميه بالله إي مرة أخرى خاطر هذا الكونتور اللي الناس الكل تخدم بيه. دونك اوكي دونك لهنا شنو مش يقعد هو يعمل في ليزيتيراسيون تاعي ايتيراسيون نيميرو 1 2 3 4 5. انا نحب نقول له اسمع كي تبدا ليتيراسيون 2 كي يبدا ليتيراسيون نيميرو 2 ما تعمليش لافيشاج نتاعها. اوكي دونك لهنا كيفاش نحب هاني خلينا نعملو ليكزيكسيون باش نفهمكم شنو نحب بالضبط. نحبها تعمل لي ايتيراسيون نيميرو 1 نيميرو 2 وديريكت من بعد ايتيراسيون نيميرو 4 نيميرو 5. هذه الاتيراسيون هذه منحبهاش تظهر لي. اوكي دونك لهنا فما عندنا كا ديجا لازمك تقول له اول شيء مش نتستي وقت الاتيراسيون هذه نيميرو 3 تولي موجوده في الليسته اللي بما معناه كي تولي الاي ايتيغال 3 if دولار i est égal à 3 espace then في اوكي دونك لهنا المو كلي اللي هي اسمها بريك. البريك هذه معناها وقت لا توصل لهنا في الاي ايتيغال 3 ما عادش مش يكمل الخدمه لهنا مش يعمل لك حتى شيء جوست مش يزيد الان ويعاود يبوكلي من جديد. اوكي خلينا نخدموها. وي دونك هذه البريك لهنا البريك سامحوني يا جماعه
عطيتكم معناها مال كومبريهنسيون لها. هذه الكونتينيو ان فيت. مي البريك وقت اللي مش يوصل لهنا الاي تيجال 3 هذه كونديسيون بيان بريسيز بريك دونك il va arrêter la boucle. دونك في الكا هذه مش يجيك مش تولي اي 3 مش يقص الخدمه نتاعها كومبليتمون مش يخرج من البوكل ما يتبقيني اذا كان عندي اي كود بعد البوكل مش يكمل الخدمه نتاعو. مي هذه البريك كان قلت له اجي البوكل هذيك وقصها في الانستون تي هذيك بالضبط. لان نجم نجيه بار اكزومبل حتى نقوله في الدو قص هذه نفس الشيء في الدو مش هيخدم لك الكونديسيون الاولى الاي تيجال 1 ليسر ايكوال 5 سي فغي دونك مش يدخل مش يعاود يعمل تيست مره اخرى الاي ما زالت فيها 1 اسكو لي ايجال لي دو نو سي با ايجال ا 2 دونك الكود هذا كامل هو باش يصيروا الاكزيكسيون مش ينقص ديريكت لهنا مش يعمل ايتيراسيون نيميرو اي اللي فيها 1 ومن بعد الاي مش يحط فيها 1 بلس 1 اللي هي 2 ويعاود يدخل من جديد. Donc 2, est-ce qu'elle est inférieure ou égale à 5? Oui, c'est correct. Je vais marrer في البوكل متاعنا. If, cette fois-ci, est-ce que 2 est égal à 2? Oui. Donc dans ce cas, je vais aller break. Je vais complètement من البوكل متاعنا. Ok? هذه تا déjà بدلت تاني 2. Donc cette fois-ci, مش يخدم لي كان الليني الأولى. Oui, c'est ça. Par contre, المرة هذه نحب نخدمها autrement. نحب كي تبدا الاي تيجال 2 ما يخدمليش ما يعمل لي افيشاج نتاع حتى شيء. لهنا مش تولي المو كونتينيو. اوكي عندي احساس اللي هي غلطة. وي غلطة pour la simple raison لهنا مش تقولوا كونتينيو ما تبقينا هذوما ما همش لهنا. ما عادش عندي شارج به الكونتينيو if i est égal à 2 continue normalement ah oui هذه itération هذه مش نعملها لهنا بيتان في بالي بها هكا. بون لازمني نرجع ريفيزا هذه خاطر الحقيقة ما نخدمش بها اصلا. هذه الكونتينيو والبريك نخدمو بها مي الكونتينيو سي تري رار. ان شاء الله غدوه نعطيكم الكوريكسيون نتاعها بالضبط كيفاش تخدم خاطر اونيتمون بور لانستون جي اوبليي كومون سا فونكسيون اكزاكتومون. اوكي je pense pour aujourd'hui on est bon. Je ne sais pas اذا كان عندكم d'autres questions concernant le boucle while. خلينا نمشي نشوف اذا كان عندكم question ولا. في الكرون تاب كيفاش نقولوا execute à chaque minute un fichier script juste. ok bon chaque minute في الكرون تاب هي هك etc كرون تاب مش تكون chaque minute بالفورما هذه. فين الكرسور متاعي بالفورما هذه chaque minute. donc chaque minute من chaque heure كل نهار في الشهر كل شهر كل نهار في الأسبوع. هذه هي tout des étoiles 5 étoiles en fait. هذيك chaque minute. اوكي فمش كاستيون اخر. اوكي شخيف الميتينغ نتاع البارح مسجله. وي مسجله. اذا كان ما عندكش اكسي للدرايف بربي ابعث لي ميل. قلت ميل ابعث لي الادرس ميل نتاعك على الفيسبوك حتى نعطيك الاكسي. اوكي فمش كاستيون اخر. اوكي
Bon, j'espère bien اللي كل شيء clair مادام فماش questionnaire. نقول لكم non pour moi. Ok, c'est bon. Donc ملتقانا ان شاء الله غدوة في الصباح. Attends, غدوة الصباح 7-8. اوكي pas de souci غدوة الصباح. هيا sur ce نقول لكم نهاركم زين وان شاء الله demain. Ok.